نبدأ أول حلقتنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. وقفنا الحلقة اللي فاتت عند اللواء وفهد ومراد، وسمعوا فجأة صوت دوشة بره، فخرجوا هما التلاتة علشان يشوفوا في ايه، وهنا كانت الصدمة. تعالوا بقى نكمل مع بعض حكايتنا. كانت تيتو مولعة مواقع التواصل الاجتماعي بصورها، ده غير كمان انهم اخدوها من غير اي ادانة، ده غير انهم اخدوها بالبوكس ولابسة كلبشات، وده غير منصب جدها ومكانته الاجتماعية. كل ده عمل ضجة كبيرة قوي في البلد، واتجمع عدد كبير من الصحافة والإعلام، ده غير صحابها ومتابعينها على المواقع الإلكترونية. تيتو كانت منزلة صور ليها بإنها بتتعذب من السجينات، اتفقت مع ستات في السجن وقتها إنهم يعملوا فيديو، يعني زي فيديو تمثيلي كده، ونزلته كمان على المواقع دي، وأصحابها شيروا الفيديوهات دي في كل مكان، ده غير إنهم كتبوا عليها كلمات مؤثرة وبتدل قد إيه البنت دي بتعاني في السجن. يعني هي يا دوب لسه جاية من السفر وما ارتاحتش، والحكومة بقى عملت الواجب معاها، راحت لها وقبضت عليها من غير أي إدانة، وصحابها والمتابعين فعلوا هاشتاج لازم تيتو تخرج من السجن. كل ده تيتو عملته وهي جوه السجن، ما تسألونيش ازاي، بس هو ده اللي حصل كله. اما بقى بالنسبة لجدها زين الدين، فكان جاي ومعاه جيش من المحاميين، وكانت اصواتهم بتهز جدار المبنى لحد ما فهد خرج وشاف المنظر اللي قدامه ده، وقال بصوته الرعدي خير في ايه؟ انتوا عارفين ان انتوا كده بتهددوا امن الوطن بالطريقة دي؟ وواحد من الموجودين رد عليه وقال وانتوا بقى مش حرام عليكم، مش حرام عليكم البنت المظلومة اللي حابسينها من غير اي سبب؟ وواحد تاني رد وقال خرجوا تيتو واحنا نمشي. وواحد تالت قال احنا مش هنتحرك من هنا من غير تيتو. ووقتها الكل عملوا زي مظاهرة وقالوا كلهم بصوت واحد مش هنمشي، مش هنمشي لو تيتو ما خرجتش، مش هنمشي. وفضلوا يهتفوا حوالي ساعة، وكانوا عاملين ازعاج ودوشة جامدة قوي. مراد وقتها كان مذهول وبيقول بصوت كله استغراب يا بنت العفريتة يخرب بيت دماغك، بقى احنا بنعذبك وعرضناك لعنف جسدي؟ الله يخرب بيتك، ده انت قومت علينا الامن الوطني والقومي والعام، منك لله يا شيخة، ده الداخلية ما فيهاش دماغ زي دماغك كده، انت ايه دماغك دي متكلفة؟ ده انت دماغك والله تتلف في حرير. فهد وقتها كان بيبص لمراد وكان سمع كل كلمة بيقولها، وكان بيفكر في طريقة تيتو في الضرب وطريقة تفكيرها اللي هيجت عليهم الرأي العام، وكل ده حصل في خلال دقايق. لكنه وقتها دار الانبهار والاعجاب الشديد بتيتو، وقال لمراد بصوت كله سخرية دي مش دماغها اللي عاوزة تتلف في حرير، في دماغ تانية هنا محتاجة تتلف في طرحة. وبعدين قال لمراد بصوت عالي من امتى يا حضرة الضابط بننزل المساجين الزنزانة بالتليفون؟ مراد وقتها ما كانش عارف يقول له ايه، فنزل راسه للارض وقال انا يا فندم. انت ايه؟ انا بحذرك اهو لاخر مره وبعد كده هجازيك، احنا هنا مش بنلعب، احنا هنا بنشتغل. وكان بيلف علشان يمشي، ووقتها قال لمراد خلص الموضوع ده زي ما بدأته يا حضرة الضابط، والا بقى خلصه بطريقتي، واكيد طريقتي مش هتعجبك. ساب فهد مراد ومشي، ومراد وقتها كان على اخره من اللي بيحصل، بص للتجمع اللي قدامه وقال بصوت كله غضب خلاص يا جماعه، خلاص الموضوع اتحل ومش محتاج للتجمع ده، والانسه تراتيل هتخرج دلوقتي، وكلكم هتتاكدوا بنفسكم ان الكلام ده غلط، فارجوكم يعني ما يصحش اللي انتوا بتعملوه ده، لان احنا مش بنهزر، احنا مش سايبين بيوتنا واهلنا علشان نيجي هنا نتدلع، وحضراتكم بقى بدل ما بتتعاونوا معانا بتعلقوا لنا حبال المشنقه. ووقتها مراد سابهم ودخل تاني جوه المبنى، امر واحد من الحراس انه يخرج تراتيل، وفعلا خرجها، بس تيتو وقتها اصرت انها تقابل مراد، لكن مراد كان رافض بكل شده، لكن تراتيل بقى ما استسلمتش، راحت وخبطت على الباب ودخلت على مراد بعد ما سمح لها بالدخول، وبمجرد ما شافها قدامه انفعل عليها وقال انت ايه اللي جابك هنا؟ انت عاوزه ايه تاني؟ انت ما عندكيش دم ولا ايه؟ مش كفايه كنت هتجازى بسببك وبسبب التليفون الزفت اللي معاكي؟ بقى بعرضك لعنف جسدي. وفضل مراد يديها من الكلام ده شويه، وهي وقتها كانت بتسمع بكل برود وساكته. مراد بعد ما خلص كلامه كان تعب من كتر الكلام، وكان وقتها بينهج وعرقان. تيتو وقتها قربت منه وقالت ها يا حضرة الضابط خلصت؟ يا رب تكون ارتحت. وعلى فكرة أنا آسفة، أنا ما كانش قصدي أعمل كده، ما كانش قصدي أشوه سمعتك ولا سمعة الداخلية، أنا كنت بهزر، كنت بستمتع بمغامرة جديدة، وما كانش قصدي أذي حد. مراد وقتها بصلها وقال بكل غضب وحضرتك بقى تستمتعي على حساب أرواح الناس وتضييع مستقبلهم؟ تيتو وقتها عيطت وقالت أنا والله ما كانش قصدي، أنا كنت بهزر وما كانش قصدي إنهم يعملوا مظاهرة، هو أنا أصلا كنت أعرف أي حد منهم؟ ده أنا بنت غلبانة وماليش حد غير زين الرجال، ولا علشان بقى زين كبير هتستقوا عليا؟ والله العظيم انتوا ظلمة. مراد وقتها تيتو صعبت عليه جدا، فاتكلم وقتها بصوت هادي وقال طب خلاص يا انسه تراتيل حقك عليا بقى ما تعيطيش. تيتو وقتها كانت لسه بتعيط وبتقول يعني انت خلاص مش زعلان مني وسامحتني؟ رد عليها بقله حيله وقال يا ست مسامحك خلاص، ويلا بقى امسحي دموعك دي، لا يصدقوا ان احنا كنا بنعذبك ولا حاجه. تيتو وقتها رد التاني بعياط انت شكلك اهو مش مسامحني وبتضحك عليا. مراد وقتها رد عليها بنفس صبر وقال والله العظيم مسامحك يا ستي، والله مسامحك.
وقتها طراطيل بصت له في عينيه وقالت خلاص توافق ان بقى اصحاب. بص لها مراد في الاول وما اتكلمش، بس لما لقى عينيها اتملت دموع رد وقال ايوه اصحاب واخوات وولاد عمي كمان لو عاوزه. بصت له تيتو وقتها بعد ما مسحت دموعها وقالت طب ممكن اسالك سؤال صغنن قد كده؟ اتفضلي يا ستي، مع اني مش عارفه انا ليه مش مطمن لك، بس قولي هو انت دخلت ازاي كليه شرطه زي الناس؟ جبت مجموع ونجحت في الاختبارات وبعدها اتقبلت في كليه الشرطه؟ مش قصدي كده. امال ايه؟ اخي بقالي نص ساعه عماله امثل عليك العياط وانت مصدق؟ لا وكمان سامحتني. مراد وقتها رد عليها بكل غضب وقال والله انت بنت هتغلط تاني بقى انت حر، وبعدين خلاص انت ما عادش ينفع تتراجع تاني، انت خلاص سامحتني وبقينا اصحاب. يلا بقى يا حضره الظابط اطلع معاك بره ناخد صوره مع الشعب علشان الصحافه تكتب الشعب والجيش ايد واحده. مراد وقتها كان مستغرب قوي من البنت اللي قدامه دي، كانت غريبه الاطوار فعلا بمعنى الكلمه، شويه طفله وشويه شابه، ما كانش عارف يحدد شخصيتها ايه بالظبط. بص لها وهي بصت له في نفس الوقت وانفجروا هما الاتنين في الضحك، وبعدين خرجوا بره المكتب وهما خارجين قابلوا فهد في الطريق. فهد وقتها بقى بص لتيتو بصة احتقار، تيتو وقتها بصت له قوي واستغربت، قربت من مراد وقالت مراد يا مراد عاوزه ايه؟ وبعدين انا اسمي حضرة المقدم مراد، مش مراد كده حاف. طب اسمعني بس انا عاوزه اقول ايه، هو الراجل اللي عدى من جنبنا ده واللي كان عامل 118 في وشه ده ماله بيبص لنا كده ليه؟ وكانها كده والله اعلم بصت احتقار، بس اوعى يكون قصده عليك انت يا مراد وبينفسن منك بقى وكده. مراد وقتها رد وقال لا ده منفسن منك انت، وعلى فكره حضره الظابط ده هو اللي قال لا اقبض عليكي، مع اني والله كنت مسامح عادي، بس هو مستقصدك انت وبيقول عليكي بنت تافهه ومالكيش ديه وبرصاصه واحده منه يخفيكي من على وش الارض ولا كان كان ليكي وجود. ردت عليه تيتو وقتها بخوف مصطنع وقالت لا بجد انا خفت تصدق. مراد وقتها بص لها وقال طب يلا يا حبيبتي امشي قدامي، يلا امشي، انا عارف من البدايه ان خروجي من الداخليه هيتم على ايدك انت وهو، انا من يوم ما شفتكم انتوا الاتنين وانا مش عارف راسي من رجليا، منك لله يا فهد يا ابن ام فهد، وانت يا تيتو يا بنت ام تيتو، ده ايه الاسماء الغريبه دي بس يا ربي؟ دي اسامي حيوانات ولا ايه؟ والله ما انا عارف ايه البلاوي دي. تيتو وقتها بصت وراها وقالت يلا يا مراد يلا احسن الكاميرا تفوتك. خرجت تيتو وجريت في حضن جدها، وكانت وقتها بتكلم الصحافه وبتقول يا جماعه كل اللي حصل ده ادعاءات كاذبه، وبعدين ما فيش حد عمل فيه اي حاجه، وبعدين مراد بيه ده زين الضباط، يا جماعه الشرطه هم العيون الحاميه للشعب ولازم تعرفوا ان اي حد هنا بيكون في امان. فضلت تيتو تتكلم وتمجد في الشرطه وفي مراد، وكانت وقتها بتكذب كل الادعاءات والشائعات. تيتو وقتها كانت بتعمل كل ده مش خوف منها ولا حاجه، لكنها كانت عاوزه ترد لمراد كرامته، لانها سمعت من الحراس وهي خارجه من الزنزانه عن المشاده اللي حصلت ما بين مراد وفهد وتهديده ليه انه هيجازيه. فتيتو بقى اتعمدت في كلامها انها ترد لمراد كرامته، لانها شافته وقتها زي الاخ والسند. لو كان مراد ده حد تاني كان استغل سلطته انه يرد كرامته بطريقته، لكن مراد بقى عمل عكس كده، احتواها واعتذر لها كمان. ده غير انه لما شاف دموعها ما استحملش. كل ده كان بيتم تحت انظار الفهد، واللي كان بيتابع كل اللي بيحصل من شباك مكتبه، كان بيتابع كل تحركاتها، وكان بيتابع طريقه كلامها والثقه اللي كانت بتتكلم بيها، وكانها متعوده على الصحافه والاعلام والجو ده. دخل فهد وقتها لمكتبه ونده للعسكري اللي بره وقال انت يا ابني روح قول لملك باشا اني عاوزه. ادى العسكري وقتها التحيه العسكريه، وبعدين خرج علشان ينادي ملك بيه، وما عداش دقايق الا لو كان مالك داخل على فهد. واول ما دخل قال مش معقول يا جماعه، فهد الداخليه هنا بذات نفسه، وانا برضو بسال وبقول ايه النور ده، والله وحشنا يا فهد بيه. فهد وقتها بصله بكل برود وقال لو خلصت جو الفرح اللي انت عامله ده اتفضل اقعد. مالك وقتها بصله وقال يخرب بيتك قفل، طب رد السلام حتى، ده سلام لله. شوف بقى احنا اصحاب من قد ايه، بس رغم كل ده انا حاسس ان شغال عندك مش معاك، لو خلصت وصلت كل مره يا ريت تقعد علشان نبدا. وادي قاعده يا سيدي اتفضل قول. طراطيل زين العابدين الشهيره بتيتو، عاوز كل المعلومات عنها من يوم ما اتولدت لحد اخر لحظه قبل ما تجيب لي التقرير، تمام؟ وعاوز حد يراقبها بتروح فين وبتيجي منين وبتكلم مين، والتليفون بتاعها يتراقب، ومواقع التواصل بتاعتها كلها، كل حاجه تخصها انا عاوز عنها معلومات، انا عاوزها تكون شغلك الشاغل، ولو حكمت انك تراقبها بنفسك تراقبها. مالك وقتها حس بجديه من كلام فهد وقال له تمام يا باشا، في ظرف 24 ساعه كل حاجه هتكون على مكتبك، ولو لازم الامر هنزل بنفسي وراقبها. اي اوامر تانية دلوقتي لا، واتفضل على مكتبك يا حضرة الظابط. انت يا ابني في ايه، هو انا اسمي بيقرصك ولا ايه؟ ما تقول مالك بدل حضرة الظابط دي كلها. مالك وبعدين تعالى بس اقول لك كلمه في ودانك. مالك وقتها قال لفهد كلمه في ودانه، وبعدين طلع يجري على طول على الباب. اما بقى فهد فحدفه وقتها بعلبه المناديل. وقف مالك وقتها وقال ما جاتش فيا، وعلى فكره شفتك وانت بتضحك، ما تخافش يا حضره المقدم مش هنحسد سنانك ولا حاجه. قال مالك الكلمتين دول وبعدين طلع يجري على مكتبه، كان بيجري علشان يتجنب غضب الفهد.
اما بقى فهد فما كانش قادر يتحكم في ابتسامته وقتها، لان مالك دايما بيخرجه عن شعوره. مالك ده يا جماعه بيكون ابن خالته وصديق الطفوله بتاعه. تعالوا بقى نروح لقصر زين العابدين. زين وقتها كلم حفيدته وقال: ممكن اعرف ايه اللي انت عملتيه في المطار ده، وايه اللي انت عملتيه في الاسم ده، وبعد كل اللي حصل ده كله تعتذر للظابط وتطلعي بطله؟ انا مش فاهم اي حاجه، ممكن بقى حضرتك تتكرمي وتشرحي لي ايه اللي بيحصل؟ تيتو وقتها قالت له بكل بساطه: ابدا يا زيني، في المطار ضربته علشان غلط فيك، وفي الاسم اعتذرت له علشان كان هيتجازى بسببي، وعلشان كده اعتذرت له يا زيني. ولا انت بقى عاوزني ابقى قطاعه ارزاق؟ قام زين وقتها من على الكرسي وكان هينفجر من الغيظ وقال: بقى تضربي ظابط وتروحي الاسم ونتفضح وتقولي لي قطاعه ارزاق يا زيني؟ الهي كانوا سجنوكي بجد يا بنت المجنونه، هتموتيني ناقص عمر. وقام الحاج زين علشان يجري وراها، وكان وقتها بيحدفها بالمخدات وقلع الشوز بتاعته كمان وحدفها بيها. لكن برغم كل اللي عمله ده مفيش ولا مخده ولا شوز جت عليها، ده حتى كمان ما كانش عارف يلحقها. تعب الحاج زين وقتها من الجري ورا تيتو، فقعد على الكرسي وبدأ ينهج. أول ما تيتو شافته في الحالة دي قربت منه علشان تشوف ماله، مسكها الحاج زين وضربها، وفضلوا هما الاتنين يضحكوا لحد ما تيتو بقى استقرت في حضنه. ووقتها الحاج زين قال لها: امتى بقى تكبري يا تيتو؟ ليه يا جدو عاوزنا أكبر وانت لسه شباب والبنات لسه بتعكسك؟ لا يا جدو، مش تيتو اللي يضحك عليها. الجد وقتها رد عليها بكل ضحك وقال: شباب ايه الله يخرب بيتك، ده انت قطعت نفسي في 5 خطوات. وبعدين قال لها بكل جديه: تيتو افهميني كويس يا تيتو، هنا مش زي لندن، هنا كل حاجه بحساب. قولي لي يا بنتي انت هتعقلي امتى؟ ردت عليه تيتو وقالت: هعقل لما اكبر يا زينو. وبعدين انت بتتوه ليه في الكلام؟ انت مش عاوز تحكي لي حكايه زي زمان بقى ولا ايه؟ انا عاوزه انام في حضنك هنا، انا بقالي 9 ساعات في الطياره وساعتين في التخشيبه وما لحقتش بقى استريح ابدا. الجد وقتها رد عليها وقال: هو اللي عنده زيك يستريح ابدا؟ ده انت مصيبه كده برضو يا زيني، انا زعلانه منك خالص. طب تعالي يا قلب جدك علشان تنامي. كان يا مكان يا سعد يا إكرام، ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. كان في بنت جميلة اسمها تيتو، واستمرت الحكاية لحد ما تيتو راحت في النوم. شالها الجد وقتها ونيمها على السرير وقال: تصبحي على خير يا قلب جدك، يا رب يا بنتي يحميكي. ودي كانت أول ليلة لتيتو في مصر، وإن شاء الله هتعدي على خير. لكن بكرة بقى يا ترى مخبلها إيه؟ ولحد هنا خلصت حلقتنا النهارده. يا ترى ايه اللي هيحصل في الحلقه الجايه؟ ويا ترى فهد ناول تيتو على ايه؟ كل ده هنعرفه مع بعض الحلقات الجايه. اشوفكم على خير، وما تنسوش سيبولنا توقعاتكم تحت في الكومنتات.